الراين. واخا نمشي معاك واحد la partie، واخا جات في الاخر ديال البطوله، ولكن كان عنده واحد التاثير كبير وكان دارت بزاف في فيسبوك وفي انستغرام، مواقع التواصل الاجتماعي. هنا كنهضروا على داك، نقدروا هنا نستعملوا واخا مع شي هاد المصطلحات، ولكن داك الشنآن اللي وقع ما بينك وما بين جمال حركاس. انا سمعتك شنو قلتي في راديو مارس، ما نعاودوش نهضروا، يمكن قلتي شنو وقع. وهذا حنا اللي كنطلبوا اليوم، يمكن انت راه اقترحنا عليك واقترحنا حتى على جمال حركاس، هو نوضعوا حد لهاد الروينه اللي نايضه في فيسبوك ولا نايضه في مواقع التواصل الاجتماعي. الصلح خير اخويا. طبيعة الحال. العواشر. حتى واحد ما كيكره الصلح. العواشر هذه كما خلاها طريق، نديروا واحد، ندوزوا واحد l'appel، نحركوا له واحد l'appel وان شاء الله. شوف جمال انا خدمت معاه في l'équipe nationale، خدمت معاه وقيله كنظن خدمت معاه في l'équipe nationale. جمال ماشي خايب، انا كنحتارمو وكيحتارمني. وقع سوء تفاهم في الماتش ديال الرجاء، وحنايا كيف ما شرحت قبيلة في يعني في راديو مارس. راديو مارس، اي واحد كيقدر تزلة لسان ولا شو هو كيفاش خداها. الدم سخون، شي سخون. زعما. المهم شوف، ولكن فحال هاد الكلمات فحال هادشي ما خصناش خصهم نصوم. تيفيتاو. خصهم تيفيتاو. نعيطوا ليه؟ انا ما عنديش طبيعة مشكل. الحال عادي، عيط السي حركاس، عندك تجاوب السي حركاس ولا عندك يجاوب. احنا معيطين للسي جمال حركاس. الو، السلام عليكم خويا جمال. بخير. كي داير؟ بخير، كلشي مزيان؟ الله يحفظك انا بيه. الله يحفظك يا جمال. الله يعطيك الخير. الله يحفظك. احنا خويا شوف في البلاطو كنصوروا واحد الحلقة مع السي زكريا فاتي. مرحبا. ومعنا سعيد فتاح وطارق. مرحبا. كلشي كيسلم عليك، ها هما كيسلموا عليك. لا، سلم عليهم اخويا. الله يحفظك الله يا جمال يحفظك. خويا. الله واش مبروكه؟ خويا جمال. الله يحفظك. الله يحفظك. donc جمال، انا عيطت لك واقترحت عليك قبل ما نبداو نصوروا مع زكريا اللي معنا هنا باش bien sûr على قبل اللقب ديال البطولة اللي توجوا به، ما كرهناش ان شاء الله نوضعوا حد لداكشي كامل اللي كيدور في مواقع التواصل الاجتماعي، يكون واحد الصلح ما بينك وبينه، surtout ما وقعش شي حاجة اللي كبيرة والعواشر هادي. كاين. وانا خويا نبيل باش غادي نقول لك، بغيت نهني بعدا زكريا اللقب اللي خداو البطولة شكراً مع أخويا، الجيش شكراً الملكي أخويا. وكاع الزملاء ديالو اللي كانوا معاه. شكرا اخويا. كنبغي نقول لهم مبروك عليكم اللقب. داكشي اللي وقع بيني وبين زكريا غير دابا الناس ما عارفين شنو وقع بالضبط. هذاك الشيء وقع عادي بيني وبينه، كنا كنهضروا انا وياه عادي في النطاق ديال الكره، حيت راك عارف اخويا نبيل دابا ملي كتكون لاعب شي ماتش، وخصوصا داك الماتش اللي كانوا لاعبين معنا حنايا مصيري، فهمتي؟ كان فيه الضغط بزاف، كان فيه كان الضغط. فيه الضغط، وتا هما كانوا باغيين يربحوا الله يحسن العون وداك الشيء، كانوا باغيين يربحوا وباغيين يحتفلوا وداك الشيء. ولكن حنا دخلنا نلعبوا الماتش كأي ماتش، فهمتي؟ دابا الدراري انت عارف، دابا الدراري ملي كنكونوا لاعبين، دابا الدراري الله يحسن العون كتجي شي كفره ولا شي حاجة كيقول لك، كيجي عندك الاخر كيقول لك الدراري رخفوا شوية وداك الشيء، وانايا داك الشيء كثر عليا بزاف في الماتش، فهمتي؟ كيجي عندي هذا، كيجي عندي هذا، كيجي عندي هذا، كيجي عندي هذا. داك الشيء علاش داك الشيء في الاخر صرا داك الشيء بيني وبين فاتي، فهمتي؟ وي. هذا هو المشكل. دابا انا اللي بغيت نقول لك هو حنا كنا لاعبين الماتش، ما يمكنش انا الا تهاونت راه غير نهز معاهم ديك الصينية. حتى انايا. لا، وكاين حتى، جمال، حتى واحد ما طلب منك تهاون ولا شي حاجة في الماتش. لا، لا، حتى واحد. لا، bien لا، sûr، ماشي. voilà. شوف، حتى واحد ما طلب مني، غير دابا الدراري انت عارف دابا الدراري كتلاقاو في marquage ولا شي حاجة، والدراري راه فهمتي، لاعبين على البطولة، لاعبين على، فهمتي، كيكون هاد النقاشات بين الدراري في الماتش. عادي. ها هو معاك زكريا فاتي. وشوف، حنا غنوضحوا شوية الامور ومن بعد غيكون غير الصلح، هذا هو الهدف من هاد المداخلة هادي يا خويا جمال. مرحبا، مرحبا. ها هو معاك زكريا. السلام عليكم خويا جمال، كيف داير؟ بخير، صحيحه، مزيان، امور طيبة، نتمنى من الله تكون بخير وعلى خير. هضرتي مع دابا انا سمعت المكالمة ديالك مع نبيل، وانا ما قلت لك حتى شي حاجة خويا. انت شوف زكريا ما قلتيش حتى شي حاجة ديال اللعيب، دابا الدراري كاملين كل واحد شنو كيقول. انا دخلت في ال deuxième mi-temps وانا شوف داكشي اللي كان طاري، لا الضغط ديال اللعابه، يقدر يقول لك لعاب مثلا هادي، يقدر يقول لك هادي. انا لا، انا نهضر انا على راسي، نهضر انا على راسي اخويا نبي، اخويا حركاس. واش انا قلت لك شي حاجة؟ شوف انت ما قلتيش حتى شي حاجة ديال السلام اللعيب ولا ما قلتيش حتى شي حاجة. انا الحاجة الوحيدة اللي هضرت عليها في راديو مارس، وهضرت معاه على الدراري وكنقولها لكل شيء. انا انت مني هضرتي قلتي كنتي كتهضر عادي normal، كتقول هذيك الهضرة العادية ديال انا زعما قلتي شوف انت كنتي ديك stress، انا فهمتك ديك stress ديال الماتش كنتي كتقول voilà انا والله انا بغيتو تعطيونا الماتش على دارنا ولا لا خديتو، انت مستريسي حيت انت فهمتي، انت c'est normal حيت انت تقولوا c'est normal. انا ديك اللقطة شفت فيك وقلت لك صافي يا صاحبي يا جمال، قلت لك صافي وتعادلتي، سير صاحبي بحال هكا كنهضروا. جيتي عندي بغيتي تشرح لي انا طالع لي الدم حيت ما ديتش titre، فهمتي، انا طالع لي الدم حيت ما ديتش titre، هضرت معاك خايب وانت ما عجبكش، انت بغيتي تشرح لي، انت نيتك حسنه بغيتي تشرح لي، انا ما خليتكش مثلا نشرح لك. هذا هو اللي السلام عليكم. كل واحد كان مضغوط من جهة. شوف انا حركاس، انا دابا فاش هضرت شي راجل بحال هكا انا غادي تكبر، انا تكبر في عيني. قلتي داكشي اللي كاين، قلتي داكشي logique. حنا مني كانت انا عندي stress ديال البطولة ما ديتهاش كاعي، ما خليتك انت بغيتيها تشرح لي، انا راه فهمتك، قلت لي لا خويا فاتي راه، ولكن انا ما خليتكش، انا مضغوط، انا كيف ما انت مضغوط انا مضغوط. شوف انا كنعتذر لك على هذيك اللقطة، كنعتذر لك بزاف، ولا خسرت معاك الهضرة انا كنعتذر لك، انا كنعتذر لك قدام الناس، كنعتذر لك بزاف وانت عزيز عليا، راه قلتها وغنعاود نقولها، قلت هذاك السيد راه ماشي راه مربي وماشي خايب، قلتها هو ولد الناس. شوف حنا راه ماشي يلا غنلعبوا مع ضد بعضياتنا اخي حركاس. انا كون كانت عندي نمرتك، غنعيط لك وغنعتذر لك على تخسر الهضرة اللي خسرت معاك. انا فاش قلتي لي عايرتيني ونضت مشيت حتى لعندك وعايرتك، انا كنعتذر لك، وهذيك المعيوره انا اللي عيرتك اللي يعني رديت عليك بها، انت غير انت مستريسي ونضتي بديتي، انا عذرتك، شوف انا عذرتك، وانا ما بغيتش كاع ندخل في شنآن حيت كان عندي اخويا ماتش مصيري ضد طنجه، داكشي علاش حضرت راسي وزدت بحالاتي. شوف انا كنعتذر لك بزاف، شوف انا كنعتذر لك بزاف واسمح لي بزاف الا شتي مني شي حاجة خايبة. شوف انت اسمح لي، وشوف مسامح كريم ومازال غنتلاقاو ان شاء الله. مرحبا اخويا، مرحبا. غير المشكل اللي كان شي اخويا فاتي وكان خليتيني جلست حداك. لا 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 لا، شوف انا غلطت وانت غلطتي، صافي هادشي اللي كاين. شوف الدم سخون، انا ما خليتكش تشرح ليا، انا حيت انا مستريسي، انا غلطت وانت غلطتي، صافي هادشي اللي كاين. خويا فاتي دابا الدراري شي قطعوا علينا بزاف، انت عارف شنو كيطرا، فهمتي هادي فهمتي، راك فاهم. شوف لا شوف في الكره خويا حركاس، انت واقيلا لعبتي على بطوله وكان عليك ديك stress وداك الشيء، والفرقة مسكينه كتلعب معاه على الطيوح مثلا ولا هادي، راه كيكون ديك الهضرة عافاكم اخويا، هذيك هي الكره. شوف حنا راه كتكون لاعب في الدرب وراه داك الشيء راه عادي وحنا عارفينه. اللي غنقول لك هو اسمح لي بزاف بزاف بزاف، هادشي اللي غنقول لك. الله يحفظك، الله يحفظك ليا، اسمح لي بزاف. برافو. في حياتك ان شاء الله مستقبلية وشي carrière مزيان ان شاء الله. شكرا بزاف. وانت اخويا حركة جمال. اخويا راه خفيفيجه، شنو غديروا لنا عاوتاني؟ سد بير لي اللور. واك عارف اخويا دابا فهمتي، مازال ما شفنا والو، خلينا نشوف. والله يوفقكم يا ربي. خلينا نجيو نشوفوا ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله، والله ييسر لكم. شكرا. هو تسلم عليك سعيد فتاح، كيسلم عليك سعيد فتاح. اخويا حركاس كي داير اخويا؟ ça va لاباس عليك؟ كلشي مزيان، هاني بخير. المهم راه احسن حاجة اليوم هو انكم ريتوا الخواطر دابا، صافي كل واحد خرج اللي في قلبه، وهذه راه الكره توقع فيها بزاف ديال الحوايج، يعني الانسان تتكون في ساحة الغضب عادي. انت كاينه واحد pression ديال ال public ان les FAR ما خصش يديو ال championnat ظهرنا، هو باغي يدي ال championnat، راه اي واحد تيكون مستريسي، فهمتيني؟ تنتمنى هادشي ما بقاش يتعاود ان شاء الله، وانتم دايرين مازال تلاقاو ان شاء الله فرقه وحده، surtout تلاقاو في l'équipe nationale. كنتمنى لكم التوفيق بجوج، والله يسهل عليكم، ونتمنى لكم التوفيق العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا جمال، شكرا بزاف اخويا، شكرا بزاف، والله يسهل عليك اخويا، وبرافو عليك وبرافو عليكم بجوج. عطيتو للناس واحد la leçon، كاع الناس اللي طالعوا للاعبين الناشئين اللي طالعين في الروح الرياضية. اخويا جمال شكرا بزاف. مرحبا اخويا نبيل، مرحبا. شكرا يا حبيبي، وشكرا بزاف، والله يحفظك. شكرا، تبارك الله عليك، الله يحفظك. شكرا.